نوض بالليل كتبقى فايقة وفي الصباح كتبقى ناعسة. ونوض عاد الساندويش لأن تينا البارح قلتي لي بلا نمشيو نبحر، ونوض عاد الساندويش وباش نهبطو نبحر. نوض نوض ومخبرك شنو عمالة؟ شنو فيديو. اويلي كتصورني الله يعطيك شي ضربه، اويلي كتصورني وانا بقى ناعسه. يلا نوض نوض بعد مني نوض. وانتينا ديك النهار ديني بحر العشيه خرجني، وشنو خصك مني؟ او نوض شنو نوض؟ رسبني بعد رسبني الله يخليها سلعه. كتصورني وانا بقى ناعسه. شنو زعما كتستفزني؟ شنو ودابا من ساعه؟ يلا ال11 وقتين ولا 10؟ ايوا شنو قلتي لي البارح نمشيو في 10 ولا؟ قلت لك انا ماشي في 10، قلت لك نوض مع 10 ومن بعد نوجدو وكتصورني وانا بقى ناعسه. وكل صباح الخير. صباح الخير صافي وبقى ناعسه. لا معاود بلاتي خليها سلعه. يا بنتي كتصورني وانا بقى ناعسه. ايوا والله ما كدحشم. صافي جايز. انا كنوجد دابا السندويشات اللي عندهم معايا. بسم الله. حاجه الدار حسن صراحه، حاجه ديال الزنقه. اول حاجه حنا في مارتيل دابا كيكون تكون حاجه غاليه بحال هكذا معمرو. واحسن حاجه ما ديروش الماكله في الطيسان دابا مع الحراره، الماكله كتسمم اشعه الشمس. احسن حاجه هي ديروا حاجه وعملوها في الخبيزه احسن. بسم الله. انا كيعجبني الحار قريده. هذه سيمانه وهي كتقولي بدينا نبحر. هذا ديالي ما هي كتحماق على هذا كيتشوب. هيدا ندهنها مزيان. عندي كفته في بلانشا قليته هيدا هكا ريفات. كنت نجيب 3 الخبيزات ما عارفين بحال كي تيجوع بزاف انا غنعمل. انت شنو بغيتي نعدل لك؟ ما كتعجبني الشلاضه. انا بغيت الشلاضه ما بغيتش البرينج. انا عدلت برينجان مقلي وبطاطا مقليه ومثل الكفته. هي قالت لك ما بغاش برينجان. اللي بقاو ما نعملش البرينج. قالت لك اعمل اللي بغيتي زعما اللي كاين ونعمل برينجان. كيعجبش برينجان. السيده بدا صواريها نزيد شويه هكذا ونجيب تحتها الجبن مربع كيجي مزيان هكذا. خصي بريطه ولكن ما كايناش خبز طويله. هادشي الا لقينا هاد الساعه صافي. من بعد ما عمرتها نجي هنا صافي نخليها ان شاء الله. وصافي غنكمل السندويشات ديالنا وان شاء الله غنخرجوا نلبسوا علينا ونخرجوا ونبقاو معنا حتى الاخر ان شاء الله. بيزو ليكم كاملين وعطله سعيده اليوم الحد. اللي عنده شي وليدات يتهلا فيهم. تبارك الله. رسومة اسمع. شنو كتعمل؟ كتطمر راسك؟ ها؟ حبيبي بالبنت العريض غالي وغالي حالتي تتشكل.
هذا هو المضيق الاخوان، شوفوا شحال واعر مزيون. الدراري الانقاذ اللي كاينين تما، تبارك الله شحال الناس. قالت لي الوالده ملي كنا ماجيين راه ما يكون حتى واحد تما بنتي، هذا ماشي الوقت العومان دابا. شوف تبارك الله شحال الناس. سلام، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اليوم جينا للبحر، جينا للبلايص كما كتشوفوا. ماما قالتنا اليوم ما يكون حتى شي واحد. في الاخر تبارك الله جبرنا شحال ديال الناس هنايا، عرفتوا الدنيا عامره بالناس. وتفاجأت انا بيدي، ما تحبليش الناس غيكونوا دابا، ولكن سبحان الله بحال شحال هادي وصافي. الوقت شحال هادي حتى هي كانت هادي شهر 3 4 كتلقى شهر 5 كتلقى الناس ما شاء الله، الناس بزاف في البلايا. كنتمنى يعجبكم هاد النهار، كنتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. واللي عايش برا يشوف الجو هنايا، عايشين برا مساكن يجيو يبحروا معانا هاد العام ويعوضوا ديك السنتين اللي فاتتهم اللي كانت كورونا. كنتمنى يا رب الجاليه المغربيه اللي كاينين في اوروبا اللي كاين هنايا اللي كاينين من بعاد المدن كنتمنى بخير على خير وصافي الناس كتشوف فيا وصافي الاخوان.